شوفي اختي، جبت لك غديوه صيفية 100% ومع مزروبه، وتكوني مزروكه وغتوجديها ان شاء الله لوليداتك. الغديوه ولا العشيوه خطيرة خطيرة وزوينه. كويرات بالسردين كيجيو فنين اقتصاديين وغديوه ديال المساكين. هنا يا اختي كما كتشوفي، اول حاجة غنقول لك بعدا كي بقيتي؟ مزيانه؟ امورك على خير؟ كلشي مزيان؟ كلشي cinq cinq؟ ايوا الحمد لله. نتمنى نلقاك هاد la vidéo بالصحة والسلامة وطول العمر ليكم والميمات ديالكم وعائلتكم، خوتكم، رجالاتكم، كلشي. يا اختي هنا كما كتشوفوا، نقول لكم لاول مرة كتزور القناة ديالي ما عليها t'abonner عندي وتكتب commentaire للتحفيز و like و abonner، ومرحبا بكم انضمي لطيفة اول تايم. مرحبا بك والف مرحبا، فضلا وليس امرا. هنا يا اختي كما شفتي في الاول la vidéo، غنوجد كويره ديال السردين كيجيو خطيرين وصيفيين وديال هاد الصيف اختي، وغديوه الصيف، غديوه ديال الصيف 100%. هنا راه déjà غسلت السردين وحيتو كيتقطع على خاطرو، وديال المساكين، ديال المساكين اختي. هنا جبت 6 كيلو ديال البطاطا، صافي غادي نقطعها ونقادها وخليكم معايا. هنا يا اختي من بعد ما غسلتها ونقيتها وقديتها، قطعت الطوماط هي الاولى من التحت، وعاودت قطعت البطاطا من الفوق، صلات على النبي. وهنايا غادي نطحن الربيع ونولي نتلاقى بكم. بعد ما طحنت الربيع وحيدته كما شفتوا، طحنت جوج ديال الطوماط مزيان وغنضيفها على ديك البطاطا ومطيشه من الفوق. صلات على النبي، غديوه خفيفة بدات كتوجد بسرعة وكتجي لذيذة، وانا وليداتي تيحماقوا عليها. هنا السردين بعد ما خليته تسقطر على خاطرو، كنحيدو داك الجليده وداك الشويكات وكنرميهم تما في ال hachoir. بعد ما طحنتهم بال hachoir، طحنت السردين ديالي غير جوج مرات بن صافي كيطحنوا كيولي هو هذاك. صلات على النبي. هنا كنقوم خلاص الكفتة ديالي ديال السردين، وفي نفس الوقت كنقوم حتى المقيله ديالي. كان عليكم ديروا الطاجين كتجي خطيرة. انا الطاجين قدام اللي لحتو وليت كندير هذيك ديال البايله، هذيك كندير فيها البايله، ولكني قلت ندير فيها السردين كتجي خطيرة. هنايا المقادير ديال العطري شنو كندير؟ كندير الخرقوم، شوية ديال الملحة، شوية ديال الكمون كما كتشوفوا. كنقوم هنا وهنا اللي كندير في هاد المقيله كنديرها حتى تماكين. كندير شوية ديال التحميره، كلشي قدام عينيكم. صلاة على النبي. كندير شي شوية ديال السودانية، انا غنجبد السودانية، شوية السودانية ديال عندي حارة يا البنات، حارة حارة. حتى هنا كنقوم هنا وهنا صافي. صلاة على النبي. وغندير شوية ديال المليحه وندير زويته ونردها طيب اختي. ودرت واحد الكويس ديال الماء راكم شفتوني. الصلاة على النبي. رديتها كطيب، وفي نفس الوقت بديت كنصايب الكويرات ديالي. هنايا راه غندير شوية ديال الروز، غير واحد جوج معالق كبار، غسلتهم ونقيتهم وضفتهم على تماكين. ولا عندكم الشحمه كتجي خطيرة بالشحمه، انا ما عنديش. عندكم شوية الشحمه ديال الكلوه كتجي خطيرة. صافي ضفت ديك العطريه كما شفتوا، وضفت شوية ديال الروز، ما سلقتو ما والو، وبديت كنشكل الكويرات ديالي. ما كملت الكويرات كاملين يا اختي، كلشي كملتهم في البلاطو ديالي. صافي بدات كتغلى، بديت كنقاد فيها الكويرات وبيت البوطه شوية غير بشوية باش كيجيو طايبين من داكشي الرفيع وما كتشتت لكمش ديك الكويرات وكيتخلط لكم ويوليكم جالوطه. صافي كنقلل البوطه، غندير خلاص الفلفله مقطعه، غادي ندير شوية ديال المزيودات وغنخليهم يطيبوا على خاطرهم بصحتكم وراحتكم. من بعد ما رديت الطاجين ديالي كيطيب وخليته كيطيب على بوطه مهيله كما قلت لكم، دس مباشرة باش ان شاء الله باذن الله غادي ندير شوية البقولات. دابا البقوله عندي طايبه غير غنشرملها وغندير الحوت تما كنشرملو ديال السردين باش نرافق لهم الغديوه بشوية ديال البقوله وبشويه ديال السردين مقلي. صلات على النبي. واخا انا ما غنجلسش مع وليداتي، غياكلوا غير بوحدهم، حيت انا الظروف الخدمة ديالي خصني ضروري غير نوجد لهم الغديوه لجلابيتي ونمشي لخدمتي عاوتاني. الله يسر للجميع ان شاء الله يا ربي. صافي صلات على النبي. دابا غنشرب الحوت وغادي نشحر ديك البقوله ديالي ونولي نتلاقى بكم. انا يا اختي كما كتشوفي شرملت السردين ديالي قديتو، البقوله ديالتي خلاص راه هي حتى هي راه شحرتها خليتها على جنب. صلات على النبي. وشوفي اختي جبت انا كيلو ديال السردين قسمته على جوج، نص كيلو درتو كويرات ونص كيلو درتو مقلي ورافقته مع ديك البقوله. وها غديوتنا ديال المساكن غزاله ما شاء الله وصيفيه 100%. ومازال غنشارك معكم واحد les sandwichs خطيرين ان شاء الله باذن الله. هنا الغدا ديالي طاب، صلات على النبي، جا واعر وناشف وديال الصيف ما فيهش قوة ليدامات، جا رائع والله العظيم. الا واحد اللذة ما نقولش لكم، وداك الحامض اللي درت فيه طلق واحد اللذة خطيرة. صافي صلات على النبي. دابا غنوجد ان شاء الله باذن الله الغديوه ديالتي اللي غندي معايا نتغدى في الخدمة. صلات على النبي. وغنخلي الوليدات. شوف تبارك الله المرقه معلكه ما شاء الله. وديك البنات كنت خارجه على خدمتي وانا كنتفاجئ بواحد la commande اللي كنت نتسناها تقريبا شهر، وانا كنتسنى هاد la commande. ان شاء الله الفيديو الجاي غتعرفوا كلشي ب les détails وشنو كاين هنا. انا كنفرح بشي حاجة بسيطة وكنفرح بها الحمد لله والله العظيم. هادشي هنايا اللي كتشوفوا هادشي بسيط والحمد لله كنفرح به. انا انسانه بسيطة وغير مسكينه الحمد لله، واللهم لك الحمد، وعايشة دائما بالبساطة وبنت الشعب، بنت الشعب. ودائما كنشارك معكم شي حاجة بسيطة اللي تقدروا ديروها في البيت ديالكم. المهم ان شاء الله بلا ما نكثر عليكم بلا بلا بلا، الفيديو ان شاء الله الجاي تعرفوا شنو كاين هنا. اعانكم الله. الفيديو الجاي ان شاء الله اكيد غيعجبكم la vidéo، تكونوا مستمتعتوا معايا في هذا la vidéo. ما تنساونيش ب les likes و abonner وبركوا على الجرس و commentaire للتحفيز. اعانكم الله. الفيديو الجاي ان شاء الله باش تعرفوا شنو كاين عندي.